هيا خلاص العرس، OK، اللي كنت نخمم له خلاص. بصح دوكا كي جينا للدار جاتني لحظة ادراك بلي حتبدا المسؤولية الواعره. كنت نقصر، نسمع، انا كنت نقصر ياه. دوكا نبدا نطيب ونغسل الماعن ونمسح ونقي ونغسل الحوايج. دوك تبدا الحياة اليومية العادية ويبدا الشغل. هادو ما قاع نحيتهم من راسي، انا كنت مشغولة بالعرس نسيتهم من قبل. قلت له ياه، ومن بعد عيطت لها الماما، قلت لها غير بديت تعطيني المنيو، نتوما تاني عطوني واش طيبوا، عطوني les idées، عطوني كلش، parce que الحاجة اللي نكرهها في حياتي ماما اللي كانت طايحة فيها واش نطيب اليوم. انا الحاجة اللي ما نحبهاش. شوف، انا ماكلتي بنينه، ما نكذبش، ما نعرفش نطيب كلش كلش كلش، mais نعرف نطيب la base، روح الحاجات اللي باينين. وكي نطيب حاجة من اليوتيوب ولا تجيني بنينه. شوفوا la vérité، اي حاجة سيتها الى يومنا هذا بنينه. jamais في حياتي درت حاجة اللي ماشي بنينه ولا ما عجبتنيش. ولا صح يقول لك زعما كاين عباد اللي يدهم تكون هذه هي. واليوم رحنا تلاقينا تاني صباح مع واحد ويماه وكامل، فطرنا كيف كيف. يماه مرة ما شاء الله، الله يبارك عليها، هي ربي يحفظها ويطول في عمرها. وجينا دوكا نروح نبدا نشوف شغالات. تبداو تعطوني المزوجات، بداو تعطوني les idées تاعكم، بداو سلكوني.